بسم الله. انا السايب خال اللي سرقوا لي البقرة تاوغزوت ولاية تيرت، راهم جاوني المدير تاع ANAD، جاني المدير تاع ANAD اليوم الصباح، من يامس مسكين راه يجي ويروح حتى اليوم جاني لقاني وقال لي نعاونوك. نشكر الوزير نسيم ضيافات. يا سيدي الوزير الله يرحم والديك، رانا دعينا لك ربي، دعينا لك ربي. هاد الناس هرسوني، داو لي رزقي وانتم وقفتوا معايا. ان شاء الله راكم في الدنيا والاخيرة. الله يحفظك يا سيدي الرئيس. وزراء كيما هادو عندك جنود الله يبارك، وزير كيما هذا الله يبارك. شفيته انا ورسل لي ناس جاوني ووقفوا معايا مساكين. يا سيدي الرئيس تبون، الوزراء راك داير وزراء بمعنى كلمة.